حجي اتم كستايت بلو خاني قال لهم ايرتراويان نتهاجر واقع تخفلكم لا تجارو خينكم ديكم ايثيوبياوين خينكم ديكم ببيكم ديكم بديكم ديكم كل تتولدوا عن دحر حجي تصممكم ياخلكم ياكل enough is enough نتهاجر كم ايرتراويان خينكم واقع خفلكم لا كل عليهم حجي خمسه خنصلهم قال عند حفتينا انا زرعلو حاوي صباح نقوم مدفوق كي تفاقكم انتم بارايو لعليهم لعلي زما بزلهم تم عقامتهم ام حارودهم قال لكم كتصفوهم دلهم نتا ايرترا تبحال حجر واقع خفيلهم ناس ام ريحنا تكوفيلهم كان خدل ضدانه التصخه كاين راقصكم كاين حاسيكم نتمكم لكم كتنصلوهم تفتنوا دلكم نتو قوامنا ايرترا دايت فلطوا نتي ايرترا دلو صحفه دايت فلطوا بشوعات وليد وشوعات ولد هذا قالوا ملا قالت وروا دلكم صباح نقول خمس جابنا هاي راقصكم موني حو خي ولعكم ابا يقولوا لكم الله انا زعما الله خاب حجي كما يجرى نمانه تسخب علي فلت مالتي كما يجرى نمانه تسخب علي فلت ابا يتقبر تقين كات ابا يقبر ابا يتقبر تقين كات اسخا درباي ارتراو تبحال درباي بوبخان ددخان ارتراو كان تجر كلا هاديم كان لغف سدت فما عد جاغانت اب حلفنت مريحنت صبلل لهم مريحه ما خد قدلوا من مهانم فلت لك فلت انا رغاغت صبكم عبزي تركبوا جمدان تنقلناكم كاين غير تصبح نكو عبديتو قال خيتو لما انت تتلمونوا تصبح نكو سلازي زعما عقامي لم تصرفكم زعما محاري لم تصرفكم راسكم كاي تدلوا ندحر حجي انا كما يجرى خم تتساقكم كما يجرى بوشت غوسبيسه نبلبل حو يجرى خم تتساقكم بعلي فلتصحى فالقدزخه ارتراو خاين كتادي هاجر كلا نتهاجر هاديمكا فلتي كتبل توعل هاديمكا انت ارتراو خاين كاس انت هاجر كلا تهاجر فلاك حجي سلام كم كل جزء دقيقة سلام قبل فتو بزخنة بزعبة زا خدزارو وصنحت همزي سمعناه صوت راح يكونن زيادة تزارو نجار يلن أبزناي دابت زلو نجارات ون بأوراجادو بقالة أتحيزا خندي شجر كتفتر كم زدلات ون بزح تزاري بها بزحات تزارب قلن تايو أنا كاب زعبا زي أخا بزح تزاري بها يفلتن قن حدا خات كل جزيه نزارو بزلنا شجر إيرتراويان إذا حجن صح تزاربو صنحتي توم قرحت بوشتوشت يم بصرحلو زي أكون تاي تقبري لا كود بيخات بزلا زي أسي نفسها زي ودبت سنتا نينا يسبيا نينا زيات تأكبهم صلولات سي انت أخذ قبر سلازي تلكا جن قبل علا تخايد زلو كسي قال كمان قال السمع كله صبوا بطعمي نفعي يا ناس أمي شيء مثلني كسيسو واخم زلو قالون سمعي الله سلازي صبوا جبره قالوا نجبه أنا سلمتاي دي بطعمي حريقاتني حجي هذا جيزي المسلسة عمت بخيا أبي سوشيال ميديا بخيا قلملي بيدو أيريو دنجيس أنا بحق دنجيس مالتي نساون تفولت الزرباء الزرب ذو الله حجي نتا بيدو مسرع أخوا نبحق دنجيس دويل الله عيلاتني أنا دلاي فتحي سقي بتزلخيو بعلق تفلتيو ببيننا أنا جن كم حنتو قال نسيتي كم زي الكخت باخي سلسة سمعني سلازي نغص علي سوشيال ميديا خطوات سخلخي ترقاقي أخي ولا حنتي تمرقص إتاتنا تزلنا يو ولا بزي قدس ببيني يوخن جن كم سب كتبخيس كريئك عيدلن كم سب آني
ስለዚ ኣብ ሶሻል ሚድያ ክትወፅእ ከለኺ ብኽያት ዘይብሉ ተረጋጊእኺ ሶሻል ሚድያ ክትጥቀመለኪ ኢለ ተዛሪበ ወሓቅኻ ንሱ እኳ ናይ ቀደም እዩ ናይ ሎም መሲልካ እምበር ቴንኪዩ ገለገለ ኢላትኒ ማለት እዚያ ሕጂ ዘረባ ዘለኹ ኣነ ባዕላ ትፈልጣ ዘረባ እዩ ማለት ትኽግባእ ዝግባእ ሓልየትሲ ኣነ ቅድሚ ሕጂ ዘይሓለኹላ ማለት ኣይኮንኩን ስለዚ ግን ሳዕሪራ ማለት እዩ ኦኬ እቲ ምቋም ምድጋፍ ብኣገባብ እንድሕሪ ኺዳቶ ሽግር ዝበሃል ነገር የብሉን ከምዚ ሕጂ ክንሰምዑ ፀናሕና ቪድዮታት ወዘተ ካልእ እውን ብዙሕ ብዛዕባ እዚ ናይ ዳባት እውን እንታይ ተዛሪባ ቪድዮታታ ኩሉ ሰብ ሰሚዑዎ ኣሎ እቲ ዝተኣከበ ገንዘብ እውን ክሽነያ ስሪሐሉ እንዳበለት ኣብ ኣውራጃ ኣብ ዞባ ትሕባእ ፈቲና ጓል ውጭ እያ ክትብል ነራ ጋዕጋዕ ጨናዊት ሰብ ጓል ውጭ ኺ ጋዕጋዕ ጨናዊት ውጩ ንዓይ በይ ክትፈልጥ እንት ጋዕጋዕ ጨናዊት እንታይ ዳ ክትፈልጥዮ ውጩ ብኤርትራውነት ጥራሕ ዘይኮነሲ ብዓልየት ብዘመድ ኣቦይ ንዓይ ክትፈልጥ ጋዕጋዕ ጓል ውጩ ሃ ትብልካ ዝገበርክ ጌርከስ ኣብ ውጩ ክትሕብኢ ዝገበርክ ጌርከስ ኣብ ዞባ ኣውራጃ ክትሕብኢ ከም ዝበሃል ነገር የለን እቶም ገለገለ ደናቑር ብከምዝናትኪ ዝታለሉ ክታለሉ እዮም ንገለ እዋናት ማለት እዩ ከይና ግን ነቲ ንስኺ ትዛረብዮን ትሰርሕሉን ዘለኺ መወዳእትኡ እንታይ ክንገብሮ ኢና ፍለጥ እዮ በዛዕባ እቲ ቋምካ ትዛረብ ነራ ግለት እንታይ ትፈልጥዮ ንስኺ ናይ ቋም ጥስቲ ሙሉእ እንዳበልዓኽ ጥራሕ ሃለውለው በል መስመድያ ወፂኺ ስለዚ ኣነ ብወገነይ ደው ኢለ ቅድሚ 3 ዓመት ደው ኢለ እንታይ ዕሊለ ምሳ ክትፈልጥ ኺ ክነው ክብሪ ዝበሃል ኣይግባእክን ንስኺ ናይዚ ትብልዮ ዘለኺ ከዓኒ ተፀበያ ኺ ኣብ እዋኑ ሓደ መዓልቲ ቦምባይ ቻይና ብማዓኮር ክኹተፈክም ምዃኑ ፍለጥ እያ ኺ ኣብ ሬሳ ብዙሓት ኤርትራውያን ተሰቒልክ ኺ ትፍክር ዘለኺ ማለት እዩ ዝፈኽራኸ ተፀበዮ ኸዓኒ ስኽግለት ኣኪብኪ ትዕውትዮ ነገር የለን ትንስኺ ትሰርሕሉ ዘለኺ ዲ መወዳእታ ክዕወት እዚ ንሕና ንሰርሓሉ ዘለና ዲ ክዕወት ቀሲልና ክንሪኢና ኩሉና ኣብዚ ሓቶ ኣብቲ ቅድሚ 3 ዓመት ኣብ ልዕሊኣ ዝነበረ ዘረባን ክስን ብህግደፍ ካይተረፉ ከሲሶማ ኣብ ብዙሕ ሽግር ዝነበረትሉ ግዜ እንዳበኸት ዝተዛረበቶ ግዜ ሽዑ ደው ኢለላ ኣነ ከም ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ኣደንጊፃትኒ ወላ ናይ ሓሳብ ፍልያት ሃሉ ክትበኪ ምስ ረኣኽዋ ናይ ብሓቂ ስለ ዝተሰማዐኒ ደው ኢለ ኣሓባ ኩላን ኣነ ደላይ ፍትሒ እስኺ ህግደፍ ኣለኺ ደጋፊት ኺ ግን ብከምዚ ዓይነት ክሪአኪ ደስ ስለ ዘይበለኒ ስለዚ ኣብ ሶሻል ሚድያ ክትወፅእ ከለኺ ተረጋጊእኺ ብኽያት ዘይብሉ ክትጥቀመት ክእለኪ እስኺ ደጋፊት ኣለኺ ኣነ ተቃዋሚ ኣለኹ ፀገም የለን በቲ ዘለና ነገራት ተኻቲዕና ዲና ብኻልእ ዲና ክኸውን ሽግር የብሉን ኢለሲ ነታ እንዳነብዕት ዝበኸየታ ንዓ በኣሲ ሕማቅ ስለ ዝተሰምዓን ቅድሚ 3 ዓመት ደው ኢለ እዚ ዝብሎ ዘለኹ ዘረባ እዩ ምሳዕሊ ኢለ ንሳ ትፈልጦ ዘረባ እዩ እንዳተመሓይሸት እውን መፅያ ነይራ ድሕሪ ዝዕለናይ ብዙሕ ኣይዝከረንን
أنت معلت غلطة معلت وأنت دواوي نيرنا مسلني نورمال أسحقيا خي تحاورناها قال ملي قال أنت هاي اللي تعلي لها ما نيتردانن نورمالي ناي أنت شو نمسحها قن كي تحاورناها قال إله محوار نايزي أنا عجبني مالي تيكونه وزربا نايزي أنا عاي والحنتي ترجم زبها النجار يبلون جات تصاريفاتك على قال جلس ترجم زبها يبلون أنا مالي جن نخس حقا ساكت كميلة تزاري بها مالي تصحيفنا هنا كمان تداولنا ما نمسلنا تصحيفنا تصحف اللي لازم تاني قبل سلود دلوخي كم قالن السيتي أنا كم سبسي دوي لون نختقرم عزراري بياي نعا بزتقم كي ترفه مالتي جن كيدا أبيت خيدا الله أبيت خيدا الله زي نسات زاربو زلا زربا كم يرتراويان أبدحان درجة زلنا حزب نيرنا تنهون كون نورمال زرباي يلكا تحالفو تصقمي يقولوا جن كم يرتراويان أب إثيوبيا نطفاخا أب ليبيا نطفاخا أب جبس نطفاخا أب إوغندا نطفاخا أو إيرترا نطفاخا كم زع عينت فخرة تكايد الكاخلا كمين لا شلل كنبلو كمين لا شلل كنبلو أبزنا يدباتون كل سب سمعي ويس زاربتو بأورجا جيرا نتهزبي حوي خط أقدلو فتينة تنسا تكايدو زلا تحسابا انتاي مخانو ردو نغري زي هجستا زاربتو زربا سنو صوري لذي سب كفلت أقل اللو بتحدى مسكينة لبي يلون ولا حنتي كنا قلنا نريا تستمولو قريبا نابلعت ندعفرت هلو لو كتب تعل تحضر ماس ميديا اتنسات زارو زلا زربا قنا بحقرنا سرحالو لي زلو سرحالو سلا زلو يو كل غزي بيدوتات نوردو زلنا زارو زلنا دي اتي بقرهنا زخيت سب وردو خلالو تمزوبا بأوراجا بحيمانوت هلو لو تبل دقبات إيرتران بلوكم كل جزء سلكا يكونن كابتي جوجل سرعة تابتها جزلو كاو دميرنا تصيبنا كسب بعد زي الزاربو نقول رئينا عينا نزارب زلنا كندي نفتهم سباتكو ألو أب إيرترا توليدم زعبي أنا كل جزء أبنت جرد توصل واتكابنا لكم بحيو تاوش تهاجر كله كلاشنون كرارون حيزو زرع جارك النبرة سبعي جناين أفتح اللوط المسيخاني بتهكل مستم وصعات إيرتراويان تاريخو كايق عشاشة كل نجر كايق عشاشة بتبعت هدئيلو بس أنا حبي رامز خرزول هم بعلو التكاب الجوجانون كله بعزا قسرت زي أجن بسكم عينتي يا بأسخا أنا هجني كلمة جون ريتي يبلو ناي وتكابو قال سباتكم قبلهم بلكعهم يخبل إلى وين يكون كنت زارب زلو وتكابنا أبنات ماليتي جن مستمتع يا السبات الله أبي إرتراسي تولي دم زعبيو بقى كم كل إرترا حزب إرترا حقنا تنكونو بروز دالي كل واجاز خوفلو كلهم ما يكونون مدانا قرت بإرترا أب إرترا زعبيسي كلهم سرقتي يكونون كلهم قتلتي يكونون كلهم مدانا قرت أي يكونون بخيمة أخذ فلطة بتكبارهم بزربهم أخذ فلطة أسيد كومين صراحة صرح لي نتم بتكبار
أجبن زركبو بتازجبروا نتوم بزربا كم زعينة زاربو بتاسزاربوا سب ببزجبرهم ببزسزاربون ترحك حتى الزلوا أمبر بشم كابتن يقول أي كونن كم يكونن بحجون سب كايدا ناجر بحجه هنكود زجب عنا كابتن يولدي سلز تبهلت راح يكونن لامنت مع الوقت كابو أبزع لما أنا حساب مود دعتهم سنة كم كل يرتراو خاني شران كمان يتبدلهم كمان لك تم قناعات مالتي يجي بعد ذا قسرة زيا إذا تبلو زل حنصر حلو نحرق كوينا بقال ما زي كواني نتومن بتقبارمن بملحسومن زحطوتن زتحازن فليخاد أمبر بشين كابتن يولد يزبها النجر هاي كونان نلعلو حطو بحجي يطرا بدك أبات كتصر اللوا نبلو زلنا نتوم بتقبارمن بزربؤمن زحطوت الصبات فليخا محازد أمبر كستو خابتي يولد نابلكا زقبر نجر يلن بخمزينا هنصرح اللي زلنا يبقى زي أجن حدا كلتا يكونن زي أتكايدو بزوح نجر يزلو تمزا سب زي عدلنيا سب يلن زو كل حماق زربا انها تزاربت كندي حدقت تغير الله كدي بوش خرد ازفتن سبون البخم زي بلي انا زفلت انا نبعلي وكو يبلالو نبعلي دويله رخيبه قدم 3 عامسي انتي تزاري بمساس بعلا تفوت زرباي ابزي سوشيال ميدياون بحجه راحي ايتدغ منبر بقى نعين مهج قديفنا كلنا قال كنتي يسيب حدقت غير الله جن بقى أدقيا ولا حنتي كم زا أدقي حتيب كايهم كم لمادنا حمد زبهان كوميا ولا حنتي أبشوشال ميدا وزيخا تسمولو أب قريبا نابلعت قال طرطر ندابلي قال ندات أرتت قعزة زي تزاربو الزربا يبلا بزخونه اتي اب لعلا تخايد زلو كسخاني كل سب كدغفه خلالو نتكسوا زلو سب يناس صبغنا نحجز هنكلالنا ولا يسرى ولا يقحفا زيا ولا نبي بنت تقحف بحجي حاليت زبحال كبر زبحال يقبان انا كم سب بمقامن بمدغافن كماريا ايفلطني بفصم دابز حطم مسكداتي هجنا كمزيتي نازل لمبر الحنتي بقى حمشاي زريا كرتات زبلت او تدرنا كرتات زبلت برخا كرتات لا زمصتيا بتغقل تدقفي ايلون اي امني ميري ولا تدقف اسكهراي زينسا باوراجا حزبي ايترا خطبالع كمز حجي تزارو بصنحتون وا كمين بلنا شلل كتب لامو يكالني شلل كتب بهال يبلان كاب حجي بحقن بخالقن كل نقرات سب ملحاسي أكبروتو سب أنا حدي إطراو قيني بزعبة حقريت راح يتحسب بزعبة هزبيت راح يتزارب طبعا أنا إيتيبيا وين هزبي قد سنين أي سوداناوي أنا قد سن بعلم قالوا نهاتو أوكي زغنا نزنا قرزي هون صار حلهم كلال لنا صبي تنقر حتى يزاربوني وش تيم صرح زلو كم بعد أجن ووصين كم ديلن كزاربو خلوا نتنقر السبات كرداكم مالو كرداكم خلالو بقى لحنتي تأسيس ولا كوا تدقم زل
أنا بتخكل زيا بوباديا ولا بوباديا بدي أديا بتخكل كمان بصوب غير يفلتان يعني قال وانات سبات زاربون قال وان قال جزيتات نسات زاربون تجي كوينو بتخكل ولا حنتي بوباديا بدي أديا أنا ولا حنت بزح أنا تصير بنصر تفطس يا بالليل كمان ساقن بدي أسكت زارب سمعي الله كمان جن بابا إيرترا ونحر خوينا سلامت أنا كم زعني زربات أتولا تا كوينا صللت سلا زخونة زي تربح قلت سلا زخونة بابا إيرترا ونحر خوينا سي لعلا إيرترا ولا مالي دي قبل على الهزبايا زخون نجر تكايدا وزلا بدأ تبي إثيوبيا تولد تسقى مالو بابا إيرترا ونحر خوينا سي تلكاس إيرترا ويتا بقى إثيوبيا وانا أوروبواني بتتخكل كن يا مالجي تحسب سب نيرا انت تخون تطبل زلا زربا تايو تفلطو غبا تحسب سب نيرا اذا زي تحسب سب يا سب كود بيت بزلا اذا قلت زيازاو زودو بتمسي انت امكو غبرو بجيك ابي سوشيال ميديا بقى وتويلكا مقعار مصراف كينو انت تقبر يلن كم زقله سبات صريفاتهم زبخيو زفرحوا كل سب كوم إيز مسلا يلن رأسي يلن بكان بتم صعبتا بويا تعقونن هزب إرترا تم صعبتا بصرفنا تا زفرحوا نحرخينم هزب إرترا هم يزفرحاي مسلا باكو سلازو خونياتي أمبر بابا إرتراوي نحر خوينا لعلا إرتراهم زي اللي اختفلت قبا قنا يتربحن وواتي خاها لو انتاي ترقما لو دي انتاي ميلا كوي عيد ليني لحنتي كم زماني كاتو قورسي بقى تسلملو زبلع زستقريبكا قليو نانتري قلي ناترتكا مزرابسي انتاي امو نزيا قبر زي كقل سبالو فطور أدقون كقبر خقل ها نابل عند تراجع حسي بقى قبر خقلي أيردعني سب كونكاس قرب كاب جزينا بجزيس جزية زي مهر سبال الدكي جزية زي مهر سبال زي اسكندي تخصيصا الميجي بزوح نقر مالتي إذا كله تخدو زلانتاي بقى خبتا سوشيال ميديا ناي جيفتي دي ناي قلي قرب جنزب كتقراري كاب سوشيال ميديا جنزب كتقراري الكاس معرق ندزي كبرتك شيء تحشش كبرت كواي كبرت تنكال أطون كابزا قلت زيا تمهارا تا قلت زيا مساء خم أملا إغراتها تحت توكا قص كيتر إيوا لميدا كم زبيلا بزوح تزارب كابو جنزبها تعارض تصنح بدحروها مساء إغراتها تحتت تحركا كم أملا تجمر سلازي السب حتى يجي عدل توبه سب حتى يجي خلتك يجي خقاقا خالي هندبت مالتي بدي حرقن كونيل كاز قبر نجر مخانو فليتكا تدقاقا مقري ما يدلن بهندبت جيجا حنت جيزا خلت جيزا خقاقا خالي سب بدي حرقن أدب تزيجيرو بخلو هاد قنوة زلك بخلو قدامنا حقي كاب حقو وصايا زخيت سب نحرو خوينو بحق زي قيد نحرو خوينو ود سب بحق مسربربا امنتاي يخيد رودو نغاري سلازي اتم تتمليسا تطبركم دس زبلا إلى مسيا غرتا مسحاتتكم ملس كاتبلو سبات
ክርዳእኩም ክኽእል ኣለዎ ብሕጂውን እዚኣኩም እየ ንዘይጠቅም ገንዘብ ካብ ሶሻል ሚድያ ክትኣራሪ እያ ዝኩሉ ዘረባ ትዛረቡ ምሽክነይ ተደንግፀካ ብጣዕሚ እያ ተደንግፀካ ማዕረ ክንደይ ፅልልቲ ምዃናሲ ማዕረ ክንደይ ውድቕቲ ሕስርቲ ሰብ ምዃናስ ናይ ብሓቂ ተደንግፀካ ንሰናቲን ክትኣራሪ ክትብል እያ ነዚ ኩሉ ክብረታት ትፃወተሉ ዘላ ህደኢላ ከም ሰብ እዚኣሲ ዝወፀት ኣገልግሎ ዝነበረት ብዙሕ ዕላላት ኣለዋ ብኣገባብ ክሰርሓሉ ትኽእል ብኣገባብ ሰሪሓ ገንዘብ እውን ክትረኽበሉ ትኽእልሲ ብዙሕ ዓይነት እዩ ዘለዋ ከም ጓል ኣንስተይቲ ውርዙ ኢላ ጣይታ እንዳሰንከተት ፀብሓ እንዳሰርሐት እውንሲ ከምዘን ክንደይ ኣሕዋት ለባማት ኣለዋኖ ንሶሻል ሚድያ ሲ ብስነ ስርዓት ዝጥቀማሉ ምግቢ እንዳሰርሓ ጣይታ እንዳገበራ ህዝበን ከይበደላ ነቲ ሶሻል ሚድያ ከዓ ብኣገባብ ትጥቀማሉ ከምአን ክሰርሕ ምኽኣለን ወላ ትደግፍ ነቲ ምድጋፍ እውን ብኣገባብ ተትሰርሓሉኮ ወላ ሓንቲ ብሽም ደጋፊ ትኽኢልና ይኮናን ኣነ ሕጂ ዛረበላ ዘለኹ ደጋፍቲ እኮ ኣነ ከም ሰብ እውን ሰላም ንበሃል ሰባት ኣለና ብሓንሳብ ሻንሰት ሰባት እውን ኣለና ቅድሚ ኣብ ስደት ምብፃእኻ ትፋልጥ ሰባት ንሕር ኮንካ ተኸባቢርካ ትኸይድ ማለት እዩ ደጋፊ ስለ ዝኾነት ኢለ ይኹንኮ ንዛረብ ዘለኹ ሕጂ ብዛዕባ እዚ ሕጂ ክትዛረቦ ፅንሕትን ብዛዕባ ዳባት ዝተዛረበቶን ቅድሚ ሕጂ ሕፅር ዝበለ ዘረባ ተዛሪበ ነይረ ብዛዕባ ዝተካይዶ ዘላ ሓደገኛ እዩ ንህዝቢ ኤርትራ ብኣውራጃን ብገለን እንዳፈላለኻ ኣብ ማዓስከርን ኣብ ስደትን ዘሎ ህዝቢ ካልእ ሽግሩ ከይኣኽሎ ከምኡ ዓይነት ፍልልያት ፈጢርካ ንህዝብኻ ተቃትል ተካይዶ ዘላ ኢለ ብዛዕባ ናይ ደባት ዝተዛረበቶ እውን ኣብ ዝሓለፈ ግዜ ብዛዕባ ቁርብ ተዛሪበ ነይረ ሕጂ እዚኣ ደጊማ ኣላ እዚኣ ቦባ ኤርትራዊት ንሕር ኮይና ስለምንታይ ኣብዚ ኩሉ ነገራት ተኣቱላ ስለምንታይ እንተልካ በቃ ነተን ቁሩብ ሓፃውን ክትኣሪ ፅሉል ሕሱር ሰብ ኢኻ ከምኡ ዝወድቕ ኩሉ ሰብ ገንዘብ ይደሊ ኩሉ ሰብ ረብሓ ደሊ ግን ክብረትካ ሓሺሽካ ትኸዶ ረብሓ ትርጉም የብሉን ገንዘብ ንምንታይ ኢኻ ተምፅኦ ንክብረትካ ኢኻ ከተውሕሰሉ ኢኻ ተምፅኦ በዚ ዘምፀኻዮ ገንዘብ ክብረትካ ትሕስር ሰብ ንሕር ኮንካ እንታይ ትርጉም ኣለዎ ካብ ከምዚ ቢልካ ዘምፀኻዮ ገንዘብ ጥስቱ ሙሉእ ትበልዓሉ ኣብ ከምዚ ውርደትን ሕስረትን ከይኣተኻ በታ ዘላትካ ሻምባን እንዳበልዕኻ ክብረትካ ምዕቃብ ትዝበለፀ ክብረት መወዳድርቲ ማንም ነገር ኣይኮነን ንወዲ ሰብ ዘብሎ ክብረት እዩ ስለዚ ብዛዕባ እዚኣ ብዙሕ ክንዛረብ ኣይንደልን ግን ኣብ ሃገርና ኣጋጢሙ ዘሎ እቲ ኩሉ ግዜ ንዛረቦ ዘለና ግን ብዙሕ ነገር እዩ ብተግባር ዝግበር እዚኣ ብዘረባ እያ ስኢላ ወላ ሓንቲ ብዘረባ እዩ ወላ በባውን ኤርትራዊት ንሕር ኮይና ወላ ሓንቲ ኣብ ስትብሎ ዘላ ዝኡቱ ነገር እኮ ይብላ ፅልልቲ ስለ ዝኾነ በቃ ኩሉ ነገር ኣብ ወላ ሓንቲ ኣይትረብሕን ክንደይ ተሓምቕ ፍጥረት እያ እዚኣ ኣነ ኣብ ዘሎሚ ግዜ ይገርመኒ ኣነ ከም ሓቂ ወላ ህግደፍ ኮይና ኢለ ኣጭክነላን ነይረ ኣገልግሎት እያ ጓል ኣንስተይቲ እያ ክንደይ ክርተት ዝበለት እያ ስለ ዝበልኩ እየ ቅድሚ 3 ዓመት ክትበክስ ስለ ዝረኣኽዋ እየ ነቲ ኩሉ ኣገልግሎት ዝነበረቶ ጓል ኣንስተይቲ እያ ብስደት በረኻ መፅያ ካልእ ብዙሕ ፀቕጥን ሽግራትን እውን ህልዋ ኸውን ምክንያቱ ክንደይ እንደተዓመፃን ደቂ ኣንስትዮ ዝኩሉ ሽግር ሓሊፎኖ
ስለዚ ከምኡታት ስለ ዝሓሰብኩ ኩሉ ሓንቲ ደጋፊት ስለ ዝኾነት ኢለ እንዳበኸት ክሪኣ ደስ ኣይበለንን ግን እዚኣ ዋላ ሓንቲ ሰብ ኮይኑ ዘይጋገን ነገር እየ ኣለኑ ነዛ ግን ኩሉ ግዜ ጌጋይ ኩሉ ግዜ ሶሻል ሚዲያስ ኖርማል ክሰርሓሉ ትኽእል እያ ጓል ኣንሰይቲ እዚ ገዛእና ፅረት ከማን ሶሻል ሚዲያ ክሰርሓሉ ትኽእል ጣይታ እንዳሰንከተ ፀብሒ እንዳሰርሐት ትዝበለፅ ሞያ ንሱ እንዲ ሶሻል ሚዲያ ሲ ከም ጓል ኣንሰይቲ ሲ ከምኡ ክሰርሓሉ ከማን ትኽእል እያ ቦትኡ እትወ ገንዘብ ከማን ጥዕና ዘለዎን ዝሓሸ ገንዘብን ከማን ከተእቱ ትኽእል ነተን ካልእ እውን ተን ካልእ ደቂ ኣንስትዮ ሶሻል ሚዲያ ክጥቀማ ንሕደልይኽን ካብ ከምዚ ረሳሓት ክድሕና ትክእል ኣለክን ሶሻል ሚዲያ ተጠቐማ ፅቡቕ ግን ብኸመይ ተጥቀማሉ ብፍላይ ደቂ ኣንስትዮ ኮንከንሲ ብዙሕ ነገር ክንክሰርሓሉ ትኽእላ ብብዙሕ ነገር መዓልታዊ ምግቢ ዝሰርሓኽን ክሽነት ኣትዋኽን መዓልታዊ ናይታት ዝሰርሓ ከማንሲ ብዙሕ ገንዘብ ከተእትዋላ ትኽእላ ኣብታ ክሽነት ዝሰርሓ ለዚ ትቐንዲ ንዓ ንምምላስ ኣይኮነን ንኻልእ ቅንዲ እምበር እዚኣ ኮብላ ሓንቲ እዚኣ ኮ ኤክስፓየር ኮይና በቃ እምርኣ ሓንጎላ ኩሉ በቃ ፋሕፋሕ ኢላ ወላ ሓንቲ ከምዚ እዚ እንታይ እዩ ዝበሃል ሜካብን በገለን ሰብ ትመስል ኣላ እምበር የላን ፈሪሳ እያ ኣነ ሕጂ ስለምንታይ ዝዛረብ ዘሎ ከማን እቲ ንሳ ትብሎ ዘላ ብተግባር ይስራሓሉ በዓል ኢሳያስ ዝተዛረቡ ወይ በዓል ኢሳያስ ዝሰርሕሉ ዘለዉ ስራሕ እዩ ኩሉ ግዜ ካብ ብዛዕባኡ እንታይ ንብል ኣለና ርዱእ ነገር እዩ ሕጂ እቲ ንሳ ዝተዛረበቶ ሓድሽ ነገር ኮይንና ወይ እቲ ተካይዶ ዘላ ፈኸራ ብፈኸራ ናይ እዚኣ ዝፍጠር ነገር ኣሎ ማለት ኣይኮነን እንታይ ሞ ህዝቢ ኤርትራ ወዲቑ ዓሚኡ እዩ ዘሎ በቃ ኪነው እዚ ህዝቢ ኤርትራ ክትስእ ዝኽእል ዘለዎ ዝትስእ ህዝቢ እንድሕር ኮይኑ እምበር ኪነው እዚ ክዓኒ ይክእልኒ ዓኒ እዩ በቃ ወላ ሓንቲ ተራሪሕካ ኣቢልካ ንዝኾነ ሲ ኪነው እዚ ንህዝቢ ኤርትራ ክትዕንዎ ይትኽእልና ዓኒ እዩ ህዝቢ ኤርትራ ካብቲ ዓኒናዮ ዘለና ንክንትስእ ኢና ንዛረብ ዘለና እምበር ክትዕንዎ ንሕደሊኻ ንህዝቢ ኤርትራ ዓኒ እዩ ኣብቅዒ እዩ ካልእ ምዕናው የለን ባዕዝያ ዝፍክሮ ዘላስ እንታይ ዝተረፈ ነገር ስለ ዘሎ ዝተረፈ ነገር የለን ሕጂ ክትስእ እንተዘይኮይኑ ህዝቢ ኤርትራ ዘይዓነወ ዝተረፈ ነገር የብሉን ዓኒ እዩ እቲ ምዕናውሲ ኩሉ ተወዲ እዩ ብሂወቱ ዓንዩ ሃገሩ ዓንያ በቃ ዓኒ እዩ ህዝቢ ኤርትራ እቲ ሓንቲ ተሪፋ ዘላ ክትስእ እያ እታ ምትሳእ እንድሕር ክኢልናያ ክንትስእ እንተዘይኮይኑ እቲ ምዕናውሲ ዓኒና ኢና ኪነው እዚ ምዕናው የለን